السلام عليكم أعزائي المتابعين. اليوم حبيت أسوي لكم خلطة تقشير للبشرة الجافة، مكوناتها شكر وقهوة، من أي قهوة متوفرة عندكم بالبيت. الشكر حوالي 3 أو 4 خواشيك كوب، وقهوة خاشوقة واحدة. ومي مقطر شوية فوقاها. من تصير بهذا القوام تطبق على الوجه ونفرك به 5 دقائق فقط. نفرك به الوجه وراها، طبعا هي حتتجانس. إذا صارت شوية خفيفة نقدر نزيد الشكر فتحاش وقلت له، هي كل ما صار شكر أكثر كل ما صارت أحسن، حتتقشر أكثر. هيك أحسن. ورا ما يتقشر حتكون البشرة صافية مثل بشرة البيبي. وراها تغسلون الوجه بماء بارد حتى المسام تنسد والبشرة تصفى أكثر. وراها تطبقون على الوجه أي كريم تستعملوه أنتم، مثلا فيتامين إي أو كريم بيبانثين، أي كريم تستخدموه مرطب للوجه يفيدكم. حاولوا تسوون إعجاب للقناة مالتي يوميات حيدوري وآية، وشكرا جزيلا.